شنو اللي راح يصير بلعبة ببجي موبايل بسنة 2025؟ اللي راح يصير انا اتمناه وانت تتمناه، بالتحديث القادم او الذكرى السابعة لببجي موبايل راح يرجعون خريطة ببجي موبايل القديمة. الله، يعني راح ترجع ايام الونسة وايام الجلد، راح ترجع الايام اللي كنا ننزل بيها 40 لاعب بالمطار او 50 لاعب بالحاويات ونظل نتواجه وبدون مودات، وبعدين نروح للعمارات مال السكول والونسة وكل احنا ندور على المركز الاول. راح ترجع هاي الايام. وثاني شيء راح يرجع، راح يضيفون mode جديد او خريطة جديدة اسمها الحضارة الصحراوية. هاي الخريطة راح تكون عبارة عن رمال وعواصف رمليه ووحوش رمليه واسلحه جديدة راح يضيفون بهذا ال mode. بالاضافة الى ذلك راح يضيفون شغله اسمها عكس الزمن. هاي عكس الزمن راح تقدر تتحكم بال zone. انت مثلا اليوم انت بال zone جاي تلوت وما لحقت تلوت، راح ترجع ال zone او ترجع الزمن وتلوت، وبعدين تخلي ال zone يجيك مرة ثانية بينما انت مكمل وضعك. تمام، هاي الاشياء كلها راح تصير بسنة 2025، فلذلك.